نمشيو للمنستير. محمد علي، عسلامة. مرحبا بك. مرحبا يا سي محمد علي، شنو احوالك؟ ça va يا معلم؟ والله يا معلم ça va، الحمد لله. والله صدقني ما فما حتى حد مدوخهم بخلافك انت بالحق. والله صدقني. والله طيارة ماكش normal بالرسمي. يعيشك يعيشك، هذا واجبي يا محمد. ربي يعينك قبل كل شيء وربي معاك، وبالحق احنا في خدمة الشعب من الاخر. bien sûr. شنو تعمل في الدنيا؟ قول لي سي محمد. انا bon نخدم فيها وكالة اسفار، شوفير، نخدم chauffeur car. bien bien. فهمني، اول بالحق اول حكاية باش نحكيها، باش نقدم تحية لسي علي اللي عز عليا، فهمني، نقولوا بالحق سي علي راك حبايبي برشا برشا، ولينا حبايبات على فكرة، فهمني. وباش نقدم dédicace اخر العرفي. سي حمدان القابسي. surtout يلزمك تقدم dédicace لعارفك شوية مثلا. اي مش surtout، لا بالحق، على خاطر هذاك انسان بالرسمي، انا قبل ما يكون عارفي يكون خويا الكبير، فهمتني ليه؟ ربي يستر. وبالحق هيك القسم هذاك عند ربي راهو، فهمتني. اما bon قبل ما يكون عارف يكون خويا الكبير، وانا نحبه ونقدره ونحترمه برشا، فهمني، surtout عارفي وحول حبايبات، فهمني، وكل من يعرف محمد علي الباهي، فهمني. واكثر حاجة بالرسمي تحفون الطياره، على بالك انت طيارة. اسمعني محمد، نعاودو dédicace تعرفك، يلا نعاودو. اسمعني، انا بطلت ما عادش باش نعاودو، على خاطر انا كان باش نعاودو باش ترجع لي الطيارة ماكش normal بالحق. انا مانيش باش نقول لك ما تعاودهاليش، انا على بالك انا من عشاق الطبيله. وكان يقعد يضرب ال 24 sur 24 ما نقولش احرز. ولا بالحق. en tout cas ان شاء الله يوصل dédicace لعرفك يا سيدي. عايشك. انا مش طلبت على خاطر، ايش نقول لك، انا ما طلبتش على خاطر عارفي، راهو عارفي juste جاي هكا في بالي توا، فهمتني. انا هو توا راس شهر، هذاك علاش يمكن، هذاك علاش جا في بالك. لا لا يا ودي، انا شريتي خالص فيها وال double، واخذ واحدة اخرى توا. واي واي ما normal الجولة فيهم بالحق. نشكرك برشا en tout cas يا محمد. عندك شي كم dédicace؟ كم dédicace؟ يلا انا شرينا. يا ولدي شنو الطبيل؟ قلت لك انا d'accord من عشاق الطبيل، اما وقت نحب نقدم dédicace يا اخي نضحكوا حلوة الطبيل مش عادي حتى طرف بالحق. اي يلا كم dédicace؟ يا ولدي بربي خلينا نتكلم. رجعنا ال fond عادي، يزينا بلا طبيل. اي يا سيدي بالرسمي انا حبيت نكلمكم باش نقدم تحية خاصة spécialement لعرفك. لا الحب ليندا. اي ربي يفضلكم لبعض. ما يجلس الاحلى حكاية، الاحلى حكاية صحيتي ليندا بالحق. ونحب نقولها بالحق ليندا، انا نحبك برشا ونموت فيك. ونتمناك هيك نهار من نهار تكون شريكة حياتي، فهمني. ربي يفضلكم لبعضكم ان شاء الله، ربي تكونوا مع بعضكم ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله يا ربي. و surtout لك انت، فهمني، وللي قدم لي لقاء الحلوة الطبيل. اي محمد مراد. محمد عندك شي اغنية تحب تسمعها؟ عندي اغنية تحسين الجسمي وبحبك وحشتيني، فهمني. ولو انا كنت قلت له من بكري déjà، قلت له على الغنية شنو، لكن من بعد لي انا تراجعت، كان فما امكانية، فهمني، سمعني اغنية سمير الوصيف خلي يسمع كل العالم، على خاطر هذيك احلى حاجة احلى حاجة نحب نسمعها. اي يا سيدي، باهي نحاولوا نبرمجوا لك سمير الوصيف. يا سيدي merci beaucoup، ونشكركم بالحق بالحق بالحق، نشكركم خاطركم انتوما يا سيدي يا احلى اغنية سمعتها في حياتي. وليا وانا محمد علي عرفت علاش بدلت رايك انت؟ خلي يسمع كل العالم معناتها. علي dédicace عارفك معناها تقصد. اي surtout هذه الناس كلها، لو انا قلبي. محمد علي نشكرك برشا. oui عمي ميرسي، انا نشكركم بالحق خاطركم انا ما كنتش عندي في حظ حكاية. يعيشك يعيشك، نشكرك برشا، نشكركم برشا برشا و merci beaucoup بالحق. يعيشك والله، دخلت الضحكة ل l'émission محمد علي. نشكرك ونشكر المنستير الكل. مرحبا بتليفوناتكم على 36 300 73 275 800 والا بال mail على studio@jawharafm.net. كيف كيف ال page officielle نتاعنا sur Facebook جوهر اف ام، على ذمتكم تلقاو l'affiche نتاع ديدي لايت، تكتبوا les. commentaires نتاعكم. محلاه ال rythme محمد تاع بكري معناها. Sinon كاملين بالموسيقى، استناو بعد شوية كارلوس سانتانا Dancing، mais tout de suite الفنان المصري خالد سليم باش يقول لنا ادى عليك بالمصري مش بالتونسي راهي محمد. سايب علينا من التونسي محمد. Tout de suite خالد سليم ادي عليك. مرحبا بكم الناس الكل مكاملين مع بعضنا في دي جي نايت للعشرة متاع الليل. أدعي عليك بإيه بحبك بتعذبني ليه يا قلبك، شفت جرالي إيه بسببك، كل ده وأنا شايل.